الغلط ديالي مع المغاربه، وبغيت نتقبلك ممكن باش تكون تقبل حالي ممكن. انت راه تقبل في الحرام، انا امي راه مشات دارت الحلال، هي بنت الزقه يا بنت الواسعه. alors طاج مع المغاربة فاش قلت لك الكاميرا ديالك، دير الكاميرا ديالك. متقوبه. دير الكاميرا ديالك. وبغيت نصلح هاد الغلط مع دير المغاربه. الكاميرا ديالك، دير الكاميرا ديالك. انا غنديرها دابا. يلا. بغيت نصلح الغلط ديالي مع المغاربة لحقاش الكاميرا ديالك، دير الكاميرا ديالك. بغيت نصلح الغلط ديالي مع المغاربة حيت النهار يوم انا متقوبه واليوم بغيت نصلح الغلط ديالي وبغيت نتقبلك امك باش تكون حتى هي متقوبه بحالي. باني عاد هضري، باني عاد هضري. اش داك المصيبة دايرة في راسك؟ داك النهار طلعت معاك وقلت لك انا متقوبه وبغيت نصلح الغلط ديالي مع المغاربة وبغيت نتقبلك امك باش تكون متقوبه بحالي ممكن. انت راه تقبوك في الحرام، انا امي راه مشات دارت الحلال، يا بنت الزنقة يا بنت الواسعه. يلا هبطي لطباصل امك، هبطي هبطي. راه الكلاش انا هو اللي علمت عليه هو الكلاش، انا هو اللي قريت ليه الكلاش. انت هاد الروابا كلهم انا اللي مقريهم الكلاش. دابا انت شتيني بجلابه وبالطربوش حمار وبالسلام، فهمتي؟ بغي زعما راه انا هو اللي علمتهم. كديريه فلوسه من جيبو باش يشد فك هنا ويقيس فك هنا، فهمتيني؟ حيت هو مكبوت كيشد لك هنا، فهمتي؟ لا ربما كديريها به، اما انا راه غادي نوريك كيفاش ندير، فهمتي؟ سير بنيتي تقربي لوجهك وحطي التليفون. واخا سيدي، ça va؟ لاباس عليك؟ بارك الله فيك اختي. كلشي مزيان؟ قولي لي، سمعتي هاد العاهره اللي طلعت دابا واش ظلمتها؟ لا لا، الصراحة لا. ظلمتهاش؟ حيوانه والله. تعتذر بانها ماشي عاهره ولكن غا عاهره بالطامبو، صافي. هي اليوم عطاتنا الخاتم، عطاتنا la marque، سدات داك ال papier cadeau كان مفتوح يتسدو، دات عليه انا عاهره قدام المغاربة. قولي لي اختي. نعم سيدي، ça va؟ لاباس عليك؟ لاباس بخير؟ عليك؟ لاباس الحمد لله، شكرا. فين ساكنة اختي؟ انا ساكنة في المغرب، في برشيد. برشيد. باغا تزوج اختي؟ ايه. مرحبا بك. ربي يخليك، شكرا. اشنو سماك الله؟ انا سميتي صباح. صباح. صباح، شحال في عمرك؟ في عمري 31 عام. شحال في عمرك؟ 31 عام. صباح 31 سنة. فين ساكنة صباح؟ انا ساكنة في برشيد. انت دابا في برشيد؟ ايه. صباح 31 عام في برشيد. عندكم داك المنتجع في الدخلة برشيد، عرفتيه؟ ايه. زوين. منتزه شوية. كانوا انا كنت كليت فيه واحد النهار فاش يلاه بدا جديد. زوين، وهو الحاجة الوحيدة اللي عندنا في البرشيد. وكنمشي ناخذ تما. كنمشيو لكازا حيت قريبه لينا. نهار الحد كنمشي نتسوق ناخذ البيض بلدي تما في برشيد. اييه. عندكم شي عيالات تما كيحطوا تما. متشرفين، مرحبا بك. صافي ما تبقاش تجي تاخذ البيض، جي عندنا، حنا كنبيعوا البيض. خناك بالله. لا جي نعطيوه لك فابور، ما كنبيعو ما والو. فابور؟ انا ما بغيتش فابور. كان ما كنبيعوش، لا ما كنبيعوش البيض. لا واش عندكم شي دجاج ولا شنو؟ عندنا الدجاج في العروبية. حنا ساكنين في العروبية. دابا هاد الدار في العروبية؟ انا دابا ماشي في العروبية، ولكن حنا ساكنين في العروبية، عندنا دار في العروبية. هاكا يعني عندكم جوج ديور. حنا ساكنين في برشيد وفي العروبية، ولكن اكثر حاجة كنمشيو للعروبيه. دايرين ترتاحي فيه اكثر، العروبية ولا المدينة؟ دجاج ودايرين البقار. دخناك بالله. الله الله الله. فين كترتاحي انت، في العروبية ولا في المدينة؟ انا في العروبية. كاين شي لبن؟ مرحبا. كاين؟ كاين كلشي. وانا خضي لي واحد 5 يطر وانا جاي لي. مرحبا. قولي لي، انت فايت فك الزواج؟ oui. ايوا جلسي باني كاملة ولا هطي كلك؟ هانا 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 هانا. التليفون وجلسي. هانا هانا هانا. قلت لك فايته مزوجه. Ah oui. شحال بقيتي مزوجه؟ مزوجه 5 سنين. 5 سنين، 5 سنين. آه. ودرتي شي وليدات ولا والو؟ لا. علاش؟ ما كتبش الله سبحانه وتعالى. الفانيد. لا، من عند الله. 5 سنين. اما انت الفانيد اما هو كيضرب البرا. ما كنتش هو عارفه. 5 سنين، هو 5 سنين وانتم جالسين اش كديروا؟ كتشاطيو؟ هو ما فهمتش انا. كتعرفي تغني؟ لا، ما كنعرفش نغني. اه OK. والمهم شدي معاهم الهضره، انا جاي. صافي واخا. انا جاي عندك، عاد خسر الهضره. لا ويلي السي الفقيه. وانا علمتك. لا ويلي، راه مشى يقضي واحد الغرض ويرجع. دخلوا عندي للتيك توك، دخلوا عندي، دخلوا عندي، مرحبا بكم. لا خويا، انا ماشي في السعوديه. شكون اللي قالك في السعوديه؟ دخلوا عندي للتيك توك ديالي وغتشوفوني فين انا. خويا في برشيد، مدينة برشيد. كتب مدينة برشيد في جوجل. طرقي زلافتك. انا ما قلتلكش ديري اشهار راسك، انا قلت لك طالعي حضي ليا. الظريف كاين هنايا، طلعتي تصيديو هبطي.